الاختبار التالت يا شباب، ومش هوصيك، انت محتاج تركز في الثلاث اختبارات كويس قوي. السؤال الاول الف اكمل. قال لي تتجمع ذرات الفلز الصلب في ترتيب يعرف به. قال لي الشبكة البلورية الفلزية. الشبكة البلورية الفلزية تحتوي الأحماض على أيون الهيدروجين الموجب H. قال لي علل يستخدم الجرافيت في العمود الجاف. تقول لي لأن الجرافيت هو اللافلز الوحيد، هو اللافلز الوحيد جيد التوصيل للكهرباء، هو الوحيد اللي بيوصل للكهرباء كويس. قال لي بعد كده محاليل الأملاح قد تكون حامضية أو متعادلة أو قلوية. تقول له لأن ملح، لازم تكون حافظ السؤال ده كويس، لازم هيجي في الامتحان سواء بالصيغة دي أو بصيغة تانية. لأن ملح كلوريد الأمونيوم حامضي، أما NaCl كلوريد الصوديوم متعادل. أما الملح الثالث اللي هو كربونات الصوديوم Na2CO3 قال لي قلوي. لازم تخلي بالك من الثلاث أملاح دول، إن كلوريد الأمونيوم حامضي، وإن NaCl كلوريد الصوديوم متعادل، وإن كربونات الصوديوم قلوي. طاقة الحركة تتوقف على كتلة الجسم. قال لي لأن بينهما علاقة طردية، بينهما علاقة طردية، فكلما زادت الكتلة زادت طاقة الحركة. اختلاف الصفات الوراثية بين الكائنات. قال لي ده كده بسبب تغير ترتيب النيوكليوتيدات والجينات. النيوكليوتيدات بسبب تغير ترتيب النيوكليوتيدات والجينات، مما يؤدي إلى ظهور صفات جديدة أو حدوث طفرة. السؤال الثاني، اكتب المصطلح العلمي. المسافة المقطوعة خلال وحدة الزمن. قال لي السرعة. عملية تفتيت وكسر الصخور. قال لي التجوية. ماذا يحدث عند ارتفاع نسبة حموضة المعدة؟ لما يحصل حموضة للمعدة قال لي يجب تناول لبن المغنيسيوم لمعادلة حموضة المعدة. يجب تناول لبن المغنيسيوم لأنه يحتوي على هيدروكسيد المغنيسيوم MgOH كل 2 الذي يعادل حموضة المعدة. إضافة قطرات من المية إلى ورقة دوار الشمس بنوعيه. قال لي تظل الورقتين بنفس لونهم لأن الماء متعادل التأثير. نقص طاقة وضع جسم بالنسبة للطاقة الميكانيكية. قال لي تظل ثابتة، الطاقة الميكانيكية تفضل ثابتة زي ما هي ما تتغيرش. غياب الكائنات المحللة من البيئة. قال لي لن يتم تدوير أو إعادة تدوير العناصر الغذائية إلى البيئة مرة أخرى. لم يتم تدوير العناصر إلى البيئة مرة أخرى، إلى البيئة مرة أخرى. السؤال الثالث، قال لي صوب العبارات التالية. الفلزات كلها مواد سائلة ما عدا الصوديوم. قال لي لا، ده كلام غلط. هي الفلزات كلها مواد صلبة ما عدا، قال لي الزئبق HG. يحتوي لبن المغنيسيوم على مادة أكسيد المغنيسيوم. قال لي لا، احنا لسه هنا فوق على هيدروكسيد المغنيسيوم. قارن بين الجول والنيوتن. فتقول له الجول وحدة قياس الطاقة، أما النيوتن وحدة قياس القوة. العلاقة بين الأسد والحمار الوحشي والعلاقة بين طائر الزقزاق وتمساح النيل.
قال لي الاسد والحمار الوحشي علاقه افتراس. اما طائر الزقزاق وتمساح النيل علاقه تبادل، لا، قال لي علاقه معايشه. الصفات الوراثيه والصفات المكتسبه، قال لي الصفات الوراثيه الصفات التي تنتقل من الاباء الى الابناء بدون تعلم. اما الصفات المكتسبه قال لي الصفات التي لا تنتقل من الاباء الى الابناء بل يتم اكتسابها من البيئه المحيطه. الصخور الناريه السطحيه والجوفيه، قال لي الصخور السطحيه دي زي البازلت والخفاف، وتكون بلوراتها كبيره. الجوف كبير وتكون بلوراتها صغيره الحجم. اما الجوفيه زي الجرانيت والجبرو، وتكون بلوراتها كبيرة. السؤال الأول احذف الكلمة المختلفة. قال لي كلوريد الفضة ما بيدوبش، وكبريتات الكالسيوم ما بيدوبش، وكربونات الكالسيوم ما بيدوبش. الوحيد اللي بيدوب معايا كبريتات النحاس، يبقى هخرج كبريتات النحاس. حجر جيري، حجر رملي، الجبرو، هتطلع الجبرو وتقول ان الباقي دي صخور رسوبية. ما المقصود بكل من الافتراس؟ هي علاقة غذائية بين فردين يستفيد إحداهما. تالت مرة يتكرر مع نفس السؤال ويضار الفرد الآخر اللي هو الفريسة. السلوكيات الغريزية اللي هي مهارات تنتقل من الآباء إلى الأبناء بدون تعلم. أما الجريان السطحي هو سقوط المياه من السحب إلى سطح الأرض ثم إلى المسطحات المائية كالبحار والمحيطات بفعل الجاذبية. الوقود الحفري اللي وقود ينتج عن احتراقه طاقة حرارية. وقود ينتج عن احتراقه طاقة حرارية. كده احنا خلصنا يا شباب الثلاث نماذج بالنسبة لسنة أولى. محتاجين نركز عليهم كويس قوي ليلة الامتحان، إن شاء الله يكون بنسبة كبيرة تاني يوم في اللجنة. بالتوفيق لكم يا شباب.